عليكم خوتي خواتاتي ان شاء الله في هذا الفيديو هذه غادي نصحوا لابارتي ديال بروغراماسيون اورينتو اوبجي ومن بعد غادي ندوزو لابارتي ديال بروغراماسيون ايفيمونسيال. دونك اول حاجه اسمحوا لي حيت ما حطيتش الفيديو نهار الجمعه، نورمالمون خصني نحط هذا الفيديو خصني نحطها نهار الجمعه، ولكن وقع لي واحد المشكل فاش ريكورديت الفيديو، يعني كملت الفيديو كنت بالمونتاج جيت ما لقيتش الفيديو. دونك داكشي علاش قلت نخليه حتى اليوم، يعني اليوم السبت ان شاء الله الا كملته، يعني الا مونطيتو اليوم راه غادي نحطو اليوم، سينو راه ما غادي نحطو حتى الغدا ان شاء الله حتى نهار الحد. دونك دابا غادي نمشيو لابارتي ديال بروغراماسيون اورينتو اوبجي، وإلا دزنا في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندوزو لابارتي ديال ايفيمونسيال وغادي نكونوا سالينا لابارتي دو براتيك في هذا الباساج 2018. دونك البي او هذا هو لانونس ديالو. دونك تيقول une vie est caractérisée par son nom et sa population. Population هو nombre d'habitants. La classe vie est définie donc comme suite. هنا تيقول لك la classe vie يعني ديجا définie، دونك ديفينينا لك la classe vie. دونك ما محتاج انك فاش تكون انت خدام في الورقه ما محتاج انك تعاود تكتب هاد لا كلاس في، دونك يكفي انك تشوف كيفاش خدامه وكيفاش دايره لي ميثود ديالها لي بروبريتي اكسترا. دونك ملي دابا حنايا غادي نخدموا فيزيو ستوديو بطبيعه الحال، دونك غادي نخدموا هادشي براتيك، دونك خصنا اكزيكوتيو البروغرام ديالنا. دونك لا كلاس في ضروري خصها تكون ضروري، هادشي نورمال باش نكريوها، باش نكريو لي زوبجي من لا كلاس في اكسيتيرا. دونك دابا هي اللي غادي نديرو دابا. دونك غادي اول حاجه دابا خصنا نكريو لا كلاس في، دونك غادي نكوبي هاد لي انستركسيون وعاد ندوزو للتتمه ديال الاسئله. دونك هنايا غادي ندخل او مود ويندوز فورم. علاش؟ حيت دابا في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نبغي نكمل على البروغراماسيون اورينتو اوبجي، دونك خصني نكمل على هاد الفيديو. دونك داكشي علاش غادي ندخل او مود ويندوز فورم. دونك دابا غادي ندخلو دابا في هاد البارتي هادي غادي نساو ايفيمونسيال. دونك غادي نمشيو دابا للبروغراماسيون اورينتو اوبجي. دونك دابا غادي التركيز ديالنا غادي يكون في البي او. دونك دابا غادي نكري واحد لا كلاس في. دونك هاد لابارتي دابا غادي نساوها. دونك غادي نجي هنايا غادي ندير واحد لا كلاس في. دونك غادي ندير اجوتي كلاس. دونك غادي نسميها في. دونك في اجوتي. دونك لا كلاس في كتميز بلو نون بوبولاسيون دو تيب انت، لو نون دو تيب سترينغ، و عندها واحد الكونستركتور دينيسياليزاسيون اللي تينيسياليزي لو نون او البوبولاسيون، و عندها واحد لا ميثود تو سترينغ. لا ميثود تو سترينغ كتريتورني واحد لاشين دو كاركتر على هذا الشكل هذا. دونك سوبوزو مثلا خدينا لو نون مثلا مراكش. دونك وخدينا البوبولاسيون، دونك خديناها مثلا هي واحد مثلا ولا 100. دونك تو سترينغ غادي تريتورني بواحد لاشين بحال هذا الشكل. دونك مراكش، وغادي دير واحد القوس وغادير 100 ابيطون. دونك كتريتورني بواحد لاشين دو كاركتر على هذا الشكل هذا. دونك هذه هي لا كلاس في. دونك دابا غادي نمشيو لا كلاس الاخرى. دونك هنايا قال لك اون سويت كريغ لا كلاس بي. دونك غادي نكري واحد لا كلاس بي كي سو كاركتيريز بار سون نون اي لا ليست دي في اي لا في كابيتال دو سو بي. دونك هنايا فهاد بحال هاد يعني هاد السطوره خصك تخرج السميه ديال لا كلاس وتخرج لي زاتريبي وتخرج لو تيب ديال لي زاتريبي الا ما تعطاش ليك. دونك هنا ما تعطاش لينا لو تيب ديال لاتريبي. دونك هنايا لا كلاس عندنا هي لا كلاس بي. دونك غادي نكريو واحد لا كلاس بي عندها لو نون، عندها واحد ليست ديال لي في وعندها لا في كابيتال. دونك لو نون غادي ناخذوه دو تيب سترينغ سي نورمال. دونك لا ليست دي في غادي ناخذوها ليست ديال لي في، يعني ليست ديال هاد لا كلاس هادي، يعني واحد لا ليست ديال هاد لوبجي هذا. وغادي ناخذ واحد لا في كابيتال اللي هي تيب ديالها في، يعني واحد في كابيتال يعني العاصمه ديال ديك البي. دونك البي مثلا ماروك، دونك لو نون ديالها هو ماروك. لا ليست دي في دونك مثلا هي مراكش، كازابلانكا، اكادير اكسيتيرا. وبالنسبه لا في كابيتال هي الرباط. ياك مزيان. دونك دابا غادي نمشيو لا كيسيون 1. قال لك ديفينير لي زاتريبي دو لا كلاس انسي كو لور بروبريتي ساشون كو. هنا قال لك ديفينير بعدا لي زاتريبي، عاد نشوفوا هاد ساشون كو. دونك غادي نجيو دابا غادي نكريو لا كلاس بي وغادي نديفينيو لي زاتريبي ديالها، عاد نشوفوا لي بروبريتي و الشروط ديالهم. دونك دابا غادي ندير لي زاتريبي. دونك اتريبي. دونك عندها لو نون بريفيت سترينغ نون، وعندها ليست دي في. دونك ليست دو في غادي نسميها في افيك اس. دونك غادي انيسياليزيها باغ ديفو بواحد لا ليست فيد. دونك و عندنا لا في كابيتال دو تيب
في دونك نسميها كابيتال. مزيان. دابا غادي نمشيو لي بروبريتي دونك لي بروبريتي. Donc, le nom, ne peut pas contenir des chiffres, il doit comporter au moins 4 caractères, sinon on génère une exception. هنا قال لك الشرط على le nom. Donc le nom عنده واحد الشرط اللي هو خصو ما يكونش كيحتوي على ارقام ورموز، يعني يكونوا فيه غير حروف من ا حتى لزد، ويكون يعني عدد الحروف يكونوا 4 او اكثر، يعني 4 ولا اكثر. دونك الا كانوا 3 ولا 2 ولا 1 ولا 0 دونك اكسبسيون. دونك عندك جوج شروط اللي هما خص لو نون يكون كيحتوي على حروف فقط، يعني من ا حتى لزد، ويكون يعني داك اللانف ديالو اولا الطول ديال ديك لاشين دو كاركتير يكون كبر او ايغالا 4. دونك غادي نمشيو دابا غادي نديرو هاد لا بروبريتي تاع لو نون. دونك بابليك سترينغ نون. دونك كيف قلت لكم الجيت ما فيهش مشكل، دونك كنريتورنيو ديريكت حيت اصلا ما كتقبل حتى كتكون صحيحه. دونك ريتيرن نون. هنا في السيت قال لك عندك جوج شروط عاد تقبل ديك الفاليو اللي دخل ليوتيليزاتور. اول حاجه دابا خصنا نتيستيو عليها، نتيستيو على واش كيحتوي على يعني ارقام. اون فوا لقاو ديك الفاليو اللي دخل ليوتيليزاتور واحد الحرف فيه ماشي حرف، يعني واحد الكاركتر، يعني ماشي حرف، واحد الكاركتر ماشي حرف، يعني رمز ولا رقم. دونك نديرو واحد الفاريابل دو تيب بوليان. اون فوا لقاو داك الحرف ماشي، يعني داك الكاركتر ماشي حرف، يعني ماشي من ا حتى لزد، داك البوليان نعطيوه شي فالور ونخرجوا من لابوك. دونك بلا ما نكملوا، سينو اي نلقاو واحد دونك بلا ما نخرجوا، بلا ما زعما بلا ما نكملوا. اون فوا لقاو غير واحد ماشي حرف، يعني ماشي من ا حتى لزد، نديروا واحد تيب، نبدلوا في واحد القيمه ديال واحد الفاريابل دو تيب بوليان ونخرجوا. دونك غادي نديكلاري هذاك الفاريابل دو تيب بوليان، دونك نسميه مثلا اوكي. دونك انا كنفترض ان ديك الفاليو اللي دخل ليوتيليزاتور صحيحه، يعني كتحتوي على حروف فقط، يعني من ا حتى لزد، داكشي علاش عطيتها ترو. دونك دابا غادي نقلب في ديك الفاليو، الا لقيت رقم او لا رمز دونك اوكي غادي نعطيها فولس، وغادي ندير بريك. دونك غادي نخرج بلا ما نكمل، اون فوا نلقى واحد غادي نخرج. دونك دابا غادي ندير فوريتش، يعني لكل كاركتير فوريتش شار نسميه سي ان فاليو. دونك ان فاليو في ديك الفاليو اللي دخل ليوتيليزاتور، لكل حرف في ديك الفاليو اللي دخل ليوتيليزاتور. ديزولي. دونك اف سي يعني كاينه واحد ماشي سي، كاينه واحد لا ستركتور ديال في اللونغاج سي شارب سميتها شار، يعني سي ماجيسكول. هي هادي عندها واحد لا ميثود، واحد بزاف ديال لي ميثود. من بين هاد لي ميثود كاينه واحد لا ميثود سميتها از ليتر. هاد لا ميثود هادي كتعطيها في البارامتر واحد الحرف، يعني واحد الكاركتير، واحد الفاريابل دو تيب كاركتير، وكتريتورني فولس ولا ترو. كتريتورني فولس الا كان داك الكاركتير ماشي ا حتى لزد، وكتريتورني ترو الا كان من ا حتى لزد، يعني الا كان حرف. دونك الا ريتورنات شار بوين از ليتر اش غادي ندوز لها، يعني حرف غادي ندوزو لها، وهما دوك الحروف ديال ديك الفاليو. وشنو هما الحروف، شنو هو الكاركتير اللي، شنو هو الفاريابل اللي تيهز دوك الحروف ديال ديك الفاليو؟ هو السي، هو هاد السي هذا. دونك لكل سي في داك في الفاليو دونك غادي ندوزو ليه داك السي. دونك الا ريتورنات هادي فولس، دونك اش كيعني هاد الشيء؟ كيعني ان داك السي ماشي من ا حتى لزد. دونك اش خصنا نديرو؟ اوكي غوسوا فولس، وغادي نديرو بريك. دونك بلا ما نكملو، دونك نخرجو اون فوا نلقاو واحد، دونك غادي نخرجو. دونك هنايا عندنا واحد الشرط. دونك عندنا الشرط ان اوكي خصو يكون ترو، يعني ما عمرو ما دخل لهنايا، وخصو يكون داك الطول ديال ديك لاشين دو كاركتير تكون كبر او ايغالا 4، سينو غادي نطلعوا على اكسبسيون. دونك شنو هو العكس ديال اوكي ايغالا ترو؟ ايغالا فولس. دونك اف اوكي ايغالا فولس، يعني الا دخل لهنايا، دونك الا دخل لهنايا او لا، دونك خص تكون طول ديال ديك لاشين دو كاركتير الا كانت صغر قطعا من 4، دونك ما حققتش ليا الشرط. دونك اون فوا نلقاو فاليو بوين لانف صغر قطعا من 4 او لا ديك اوكي تعطاتها فولس، دونك ترو نيو اكسبشن، ترو نيو اكسبشن. دونك نقول ليه لو نون دو بيي انفاليد. دونك لو نون دو بيي انفاليد. دونك ايلز او لا، دونك بلا ما نديرو ايلز في هذه الحاله، دونك راه الا كانت اكسبسيون راه غادي يوقف عليك البروغرام هنايا. دونك غادي ندير دابا نون غوسوا فاليو. دونك هذه هي لا بروبريتي تاع لو نون. دابا غادي نمشيو لا بروبريتي الاخرى. دونك لا بروبريتي الاخرى ديال لا كابيتال. دونك لا كابيتال دوا فير بارتي دي في، سينون
الفو لاجوتي. هنا تيقول لك الكابيتال خص تكون بارتي، يعني خص تكون جزء من ديك لا ليست ديال لي في، سينون الا ما كايناش خصنا ناجوتيوها. دونك اش يعني هادشي؟ يعني هذيك الكابيتال فاش غادي ناجوتيوها التيب ديالها اصلا راه في، يعني التيب ديالها راه مدينه. دونك اون فوا نلقاو ديك المدينه ما لقيناهاش في ديك لا ليست، الا ما لقيناهاش دونك خصنا ناجوتيوها في لا ليست ونديروا الكابيتال تاع ديك الدوله، هي ديك الكابيتال ديك الفاليو اللي دخلتيزاتو. هنا اش يقول لك؟ هنا تيقول لك الا ديك لا كابيتال، الا ديك الكابيتال الا ما لقيناهاش في لا ليست تاع لي في اجوتيها، صافي. هادشي اللي قال لك هنا، الا ما كايناش اجوتيها، هذا هو الشرط. الا كاينه ما تاجوتيهاش، ولكن الكابيتال عطاها ديك الفاليو. دونك هي اللي غادي نديرو هنايا. دونك بابليك، دونك تيب دو روتور في، دونك نسميها كابيتال. مزيان. دابا الجيت، دونك غادي نغمضوا عينينا ونكتبوه ريتيرن كابيتال سيت. هنا في السيت دونك هنايا اش خصنا نديرو؟ بحال هنايا دونك غادي نفترضوا ان ديك لافي ما كايناش، دونك خصني نعطي واحد الفاريابل دو تيب بوليان تا هو نعطيه ما كايناش، يعني نعطيه فولس. كنفترض ان ديك المدينه ما كايناش في لا ليست، ولكن اون فوا نلقاها غادي نخرج. دونك اون فوا نلقاها نبدل في داك الفاليو الفاريابل دو تيب بوليان، نبدل فيه ديك الفالور ديالو ونخرج، ياك، او ناجوتيها. دونك غادي نتيستي على ديك الفاريابل دو تيب بوليان. دونك غادي نديكلاريه دابا، دونك نسميه مثلا تروف ايغال. كنفترض ان ديك المدينه ما كايناش في لا ليست. دونك اون فوا نلقاها غادي ندير تروف ايغال ترو وغادي نخرج. دونك فور اتش في لكل مدينه نسميه مثلا في ان في افيك اس، دونك لا ليست دي في. دونك اون فوا نلقى اف في بوان نون، دونك خصني نتيستي على لو نون حيت هو اللي عندنا هنايا ايدونتيفي في لا كلاس في. دونك لو نون هو اللي ما خاصوش يكون كيتكرر. دونك اف في بوان نون، دونك نحولوا للمينيسكول باش نتفادى ديك الانيور كيس، يعني نختار الماجيسكول بحال المينيسكول. دونك اف في بوان نون بوانتو لاور ايغال اش ايغال فاليو تيب ديالها في هذه الحاله هو في تيب في. دونك غادي تكون عندها لا بروبريتي او لا لاتريبيو نون بوان تو لاور. دونك الا لقينا واحد لا في من دوك في ديك لا ليست تاع لي في، الا لقينا لو نون ديالها تيساوي ديك الفاليو اللي دخل ليوتيليزاتور، دونك غادي ندير تروف ايغال ترو. دونك تروف ايغال ترو وندير بريك، دونك بلا ما نكمل. مزيان. دابا غادي نتيستي. دونك امتى خصني ناجوتي ديك لا فيل ديك لا ليست؟ امتى خصني ناجوتيها؟ الا بقات في تروف، الا بقات فيها فولس، يعني عمرنا ما دخلنا لهنا، يعني عمرنا ما لقينا شي في بديك السميه. دونك الا بقات اف تروف ايغال فولس، يعني بقات فيها فولس عمرنا ما لقيناها. دونك اش خصنا نديرو؟ في افيك اس بوان اد ديك الفاليو. دونك غادي ناجوتيو ديك المدينه لا ليست اللي هي الفاليو. واش خصني نديرها اخر ثاني؟ دونك خرجنا دابا من اف. هاد اف هادي غير كتيستي واش ناجوتيها ولا ما ناجوتيهاش، ولكن هاد الانستركسيون اللي غادي نديرو في لا لين 49 راه خصها تكون ضروري. دونك اش خصنا نديرو؟ دونك كابيتال غوسوا فاليو. دونك هي كابيتال وفي ميم طون كاينه يعني سيتو بارتي من ديك لا كلاس، من ديك لا ليست ديال لي في. دونك هادي هي لا بروبريتي ديال الكابيتال. دونك غادي نمشيو دابا دونك خصنا نديرو لا بروبريتي ديال لا ليست. دونك ما فيهاش هي مشكل، دونك سواء في السيت ولا في الجيت. دونك غادي ندير ليست في، دونك غادي نسميها في افيك اس. دونك الجيت ريتيرن في افيك اس set v avec s reçoit value. دونك هادي هي لا بروبريتي ديال يعني ديال لاتريبيو في دو تيب ليست في. دونك دابا غادي نمشيو لي كونستركتور. دونك قال لك هنايا واحد الكونستركتور دينيسياليزاسيون اللي كينيسياليزي لو نون، وكاين الكونستركتور دينيسياليزاسيون اللي كينيسياليزي لو نون او الكابيتال. دونك كاينين دو كونستركتور هنايا. كونستركتور دونك كاين اللي كينيسياليزي غير لو نون، دونك بيي، دونك كياخد لو نون. دونك هنايا واش خصني ندير اتريبي يعني نون هكا غوسوا نون، ولا خصني ندير نون يعني بروبريتي غوسوا نون. دونك هنايا عندك جوج يعني جوج حالات، يا اما خصني نافيكتي ديريكتومون لهنايا، او لا خصني ندوز على لا بروبريتي. دونك اش خصك دير هنايا في هذه الحاله؟ كتمشي للسيت ديال ديك لا بروبريتي.
الا لقيتي السيت ديالو بحال هكا يعني ما فيه حتى حاجه، يعني فيه يعني اتريبي غوسوا فاليو ديريكت، ما كايناش ما زايده حتى حاجه، يعني شي حاجه اللي بحال هكا اللي كتبان لك انت شي حاجه بحال هكا، يعني اتريبي غوسوا فاليو. دونك غادي نمشيو غادي نشوفوا الا لقيناها بحال هكا راه غادي نديرو اتريبي ديريكت. لقينا فيها شي حاجه اخرى زايده دونك خصنا نديرو لا بروبريتي، سواء كانت اكسبسيون سواء بدلتي في ديك الفاليو، سواء المهم شوف السيت عامر بدل دير لا بروبريتي على حسب تاني لو شوا ديالك. دونك هنايا عندنا السيت فيه يعني كاينه اكسبسيون، دونك خصني داك لو نون خصني ندير ليه لا بروبريتي باش هو يمشي تيستي واش داك لو نون كبر، يعني الطول ديالو كبر من 4 ولا ياك ما يعني ياك ما صغر او يعني ياك ما صغر من 4 او لا كيحتوي على دوك واحد جوج يعني ولا سيمبول يعني يحتوي على لي شيفر. دونك اون فوا لقى شيفر دونك غادي يطلع لك اكسبسيون. دونك داكشي علاش غادي نعيطوا على لا بروبريتي باش دير ديك الخدمه. دونك بلا ما نعاودو نديروها هنايا. دونك دابا غادي نديرو دينيسياليزاسيون الاخر، دونك اللي تياخذ في البارامتر واحد دو بارامتر واحد دو تيب سترينغ اللي هو لو نون، وكاينه كابيتال دو تيب في. دونك كابيتال دونك كيف قلنا في لو نون خصنا نعيطوا على لا بروبريتي بطبيعه الحال، دونك غوسوا نون. دونك غادي نمشيو ثاني للسيت ديال الكابيتال باش نشوفوا واش نديرو. دونك السيت هاهو السيت دونك عامر. الوغ دابا غادي نديرو كابيتال، دونك لا بروبريتي غوسوا كابيتال. دونك هو غادي تيستي غادي الكابيتال واش كاينه في لا ليست دي في، سينو الا ما كايناش راه غادي ياجوتيها. مزيان دابا غادي نمشيو دابا الاش كاينه واحد لا بروبريتي، لا بروبريتي سميتها نومبر في. دونك نومبر في كتريتورني لو نومبر دو في ديال واحد البي يعني دو لوبجي كورون يعني دو بي اون كور. دونك شنو هو النومبر دو في اللي كاينين هنايا؟ دونك هاد لا ليست دي في راه فيها واحد العدد ديال لي في من بينهم الكابيتال ياك. دونك بغيت نحسب عدد ديال لي في اللي كاينين في هاد لا ليست. دونك يكفي انني نحسب العدد ديال العناصر اللي كاينين في هاد لا ليست، نومبر ديليمون. وباش كان ريكوبيري نومبر ديليمون ديال واحد لا ليست كاينه واحد لا بروبريتي سميتها كاونت. دونك هي اللي غادي تريتورني النومبر دو في ديال هاد لا ليست هادي. دونك غادي نجي هنايا غادي نديرها هنايا. دونك لا بروبريتي دونك نومبر دو في يا اما جوج يا اما 4 يا اما 14 يا اما 90. دونك تيب انت دونك سميتها نومبر دو في. دونك غادي نديرها اون ليكتور سول. دونك ريتيرن اش في افيك اس بوين كاونت دونك هادي هي لا بروبريتي نومبر في. دونك دابا غادي نمشيو لي ميثود. دونك كاينه لا ميثود ريشيرشي تاخذ في البارامتر واحد الفاريابل دو تيب سترينغ renvoyons l'indice de la vie dont le nom est passé en paramètre s'il appartient au pays et au pays en cours ou moins 1 sinon. هنا تيقول لك غادي واحد لا فونكسيون ريشيرشي كتاخذ السميه ديال واحد المدينه وكتقلب على ديك السميه ديال المدينه في ديك لا ليست ديال لي في. الا لقاتها كنريتورني بالانديس ديال ديك لا في في لا ليست، الا ما لقيتهاش كنريتورني بناقص واحد. دونك هنا غادي نديرو واحد لا بوكل بطبيعه الحال. دونك غادي ندير هنا ميثود دونك اوبليك دونك تيب دو روتور كتريتورني بالانديس. دونك كتريتورني يا اما بزيرو يا اما بواحد يا اما بجوج او لا ناقص واحد. دونك تيب هو انت. دونك سميتها ريشيرشي. دونك تاخذ في البارامتر واحد الفاريابل دو تيب سترينغ دونك سميتو نون دو في كيف ما سماو هما. دونك هنايا غادي نديكلاري واحد الفاريابل نسميه مثلا انديس غادي نعطيه ناقص واحد. دونك اون فوا نلقى واحد لافي بديك السميه هاد الانديس غادي نكرازي ليه ناقص واحد وغادي نعطيه اي يعني ديك اي اللي وصلنا ليها في لا بوكل. دونك هنايا غادي نديرو لا بوكل فور انت اي ايكال 0 اي انفيريور ا في بوين كاونت او لا غادي نخدموا لا بروبريتي نومبر دو في. دونك هي اللي كتريتورني الكاونت ديال لا في اي بلس بلس. دونك اون فوا اف اش في افيك اس اي يعني لا في دو لانديس اي بوين لو نون ديالها بوين تو لاور. دونك ايكال اش نون دو في اللي دوزنا في البارامتر بوين تو لاور. دونك اون فوا نلقاو هاد يعني هاد الكونديسيون صحيحه يعني لقينا واحد لا في بواحد لانديس ما عرفناش يقدر يكون زيرو يعني لا في زيرو لا في واحد لا في جوج. الا لقينا لو نون ديالها دونك حولناه للمينيسكول تيساوي هاد لو نون اللي دوزنا في البارامتر حولناه للمينيسكول. اش خصنا نديرو؟ دونك خصنا ليك لانديس اش خصنا نعطيوه اي يعني عطيناه هذاك لانديس ديال ديك لافي وندير بريك حيت اصلا ما غاديش تكون شي في اخرى عندها لو نون نفس لو نون. دونك ندير بريك بلا ما نكمل. دونك دابا غادي ندير ريتيرن انديس.
دونك الا بقات في الانديس ناقص واحد بقى تيدور ما بقاش شي في بهذه السميه، دونك الانديس غادي تبقى فيها ناقص واحد، دونك غادي ريتورني ناقص واحد. سينو بقى تيدور اون فوا لقاها مثلا لقاها في الانديس 3، دونك الانديس غوسوا 3، دونك غادي ريتورني ب3. دونك هذه هي يعني لا ميثود غوشيرشي. دابا غادي نمشيو لا ميثود اجوتي. لا ميثود اجوتي كتاخذ في لي بارامتر واحد الفاريابل دو تيب في permettant d'ajouter يعني la vie en paramètre à la liste s'il n'existe pas auparavant. هنايا كناجوتي واحد لا في كندوزها في البارامتر، ولكن خصني نشوف بعدا ليكزيستونس الا ما كايناش اصلا في ديك لا ليست. سينو الا كاينه ما كندير والو. هنا ما قال لك لا اكسبسيون لا والو. الا كاينه كناجوتيها، ما كايناش ما كندير والو. دونك خصني نتيستي الا ما كايناش ناجوتيها. صافي هادشي اللي خصني ندير. دونك بابليك دونك تيب دو روتور، واش كتريتورني هادي بشي حاجه؟ اش كدير؟ تاجوتي في لا ليست، دونك ما كتريتورني والو، كدير واحد الخدمه. دونك غادي ندير فويد اجوتي، دونك تاخذ في يعني نسميها في. دونك هنايا شنو هي لا فونكسيون؟ دونك دابا بغيت نقلب على واحد لا في واش كاينه في لا ليست، دونك خصني ندير ثاني لا بوكل. ولكن كاينه واحد لا ميثود اللي كتعوضني على هاد لا بوكل، يعني هاد لا بوكل. دونك عندي ديجا واحد لا ميثود اللي كتغوشيرشي على واحد لا في انطلاقا من من لو نون ديالها، ماشي من بلا في نيت براسها، يعني اوبجي كتريتورني بلو نون ديالها اللي هي هادي. دونك هادي كتريتورني اما بناقص واحد او لا بواحد الفالور اللي كتخالف ناقص واحد. دونك كتريتورني بناقص واحد الا ما كايناش، وكتريتورني بشي حاجه اللي تخالف ناقص واحد الا كاينه. دونك اش خصني ندير هنايا؟ ندير اف، يعني غادي نستعمل دابا لا ميثود غوشيرشي. اش خصني ندوز ليها؟ خصني ندوز ليها لو نون ديال هاد لا في اللي دوزت في البارامتر. دونك هاد في راه عندها لو نون ديالها، دونك غادي ندير في بوان نون. الا رجعت لي هادي واحد الفالور اللي كتخالف ناقص واحد، يعني لا خصها ترجع لي ناقص واحد. دونك الا كانت تساوي ناقص واحد، دونك ما كايناش ديك لا في في لا ليست، دونك خصني ناجوتيها. دونك الا كانت كتساوي هادي ناقص واحد، اش خصني ندير؟ دونك في افيك اس بوان اد في. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي. دونك الا رجعت لي هاد لا فونكسيون ناقص واحد، يعني هاد لا في هادي بهاد السميه ديال هاد لا في ما كايناش في لا ليست، دونك رجعت لي هادي ناقص واحد. دونك الا رجعت لي ناقص واحد، دونك لا في ما كايناش، دونك تناجوتيها، سينو ما كندير والو. دابا غادي نمشيو لا ميثود الاخرى. دونك اجوتي لا ميثود سوبريمي اللي كتاخذ في البارامتر واحد الفاريابل دو تيب string permettant de supprimer la vie dans le nom passé en paramètre si il s'agit de la capitale, et il faut remettre à nu le champ capital. هنا تيقول لك غادي نسوبريمي واحد لا في انطلاقا من لو نون ديالها، ولكن الا لقينا ديك لا في، يعني لا في اللي عندها داك لو نون لقيناها هي اصلا الكابيتال ديال ديك البيي. يعني مثلا كنت بغيت نسوبريمي مثلا الرباط، مثلا بيي ماروك، بغيت نسوبريمي الرباط، دونك داك لو شون ديال الكابيتال اللي كاين في بيي ماروك خصني نعطيه نول، يعني مسحت واحد لا في اللي هي كابيتال ديال ديك البيي. دونك خص داك الكابيتال نعطيها نول، يعني الشون ديال الكابيتال نعطيها نول. دونك هنايا خصني تيستي واش دونك عادي. دونك خصني قبل ما نمسح خصني تيستي واش كابيتال ولا لا. الا كانت كابيتال راه كابيتال غادي نعطيه نول، سينو راه ما يعني ماشي سينو، دونك راه غادي تمسح. ولكن الا كانت ديك لا في يعني لو نون ديال ديك لا في يعني كابيتال، يعني خص داك الكابيتال نعطيه نول. دونك غادي نستعملوا بطبيعه الحال لا فونكسيون ريشيرشي حتى هي. دونك هنايا سوبريمي، دونك كتاخذ واحد الفاريابل دو تيب string، دونك نسميه نون في. دونك هنايا امتى خصني نمسح؟ دونك بعدا نشوف بعدا امتى خصني نمسح. دونك الا رجعت لي ريشيرشي شحال، دونك اف ريشيرشي دونك نون في، دونك غادي ندوز لها نون في ديريكت. دونك امتى خصني نمسح واحد لا في الا كاينه اصلا في لا ليست. دونك امتى كترجع هاد ريشيرشي؟ امتى شنو هما لي فالور اللي كترجع الا لقات واحد لا في فواحد لا ليست؟ كترجع واحد الفالور اللي كتخالف ناقص واحد، ماشي كتساوي ناقص واحد، دونك كتخالف ناقص واحد. دونك يقدر تكون زيرو، يقدر تكون واحد، يقدر تكون جوج، حيت حنا ما عرفناش اين انديس. دونك الا رجعت لي واحد الفالور اللي تخالف ناقص واحد، دونك اللي تخالف ناقص واحد، دونك غادي ندخل ولكن دابا اش خصني ندير؟ خصني نتيستي واش لو نون ديال هاد لا في هو لو نون ديال الكابيتال. دونك الا كان لو نون ديال الكابيتال هو لو نون ديال هاد لا في، خصني ندير داك الكابيتال غوسواني. دونك اف كابيتال، يعني الكابيتال ديال لوبجي كورون بوان نون بوان تو لاور ايغال نون في بوان تو لاور. دونك اش خصني ندير؟ كابيتال غوسوا نول. صافي هادشي اللي كاين. دونك دابا خصنا نسوبريميو من لا ليست. دونك اش خصني ندير دابا؟ في افيك اس بوان ريموف ات
دونك هنا عندك جوج حوايج، تقدر تمسح بلوبجي، دونك تمسح بلوبجي، ولكن هنايا دوزنا في البارامتر واحد الفاريابل دو تيب سترينغ. دونك هنايا خصنا نمسحو بلانديس، يعني يقدر نمسحو يعني نقدر نمسحو حتى سميتو نديرو مثلا في بين معقوفتين غوشيرشي نو يعني في. دونك دابا خصني نمسح بلانديس. شنو هي لا فونكسيون اللي كترجع ليا لانديس ديال واحد لافي الى لقاتها؟ دونك هي غوشيرشي نون في. دونك هي غوشيرشي نون في. دونك هنايا غادي ندوز لها لانديس ديال ديك لافي اللي بغيت نمسح، وديك لافي اللي بغيت نمسح دونك لانديس ديالها هو هاد غوشيرشي نون في اللي كتروتورني لانديس ديال ديك لافي اللي لقاتها في لا ليست. دونك يقدر هنايا نجي ندير انت، دونك نسميه انديس، دونك ندير ليه غوشيرشي اش نون في. دونك نجي هنايا ندير ريموف ات انديس، دونك داك لانديس اللي يعني ريتورناتو هاد لا فونكسيون غوشيرشي نون في. دونك كنظن ان هاد يعني هاد لا ميثود يعني مفهومه. دونك دابا غادي نمشي لا ميثود الاخرى. دونك لا ميثود تريي باغ بوبولاسيون. دونك تاخذ البارامتر واحد الفاريابل او لا واحد البارامتر دو تيب سترينغ اوردر، retournons la liste divide triée par population dans l'ordre croissant ou décroissant. Le paramètre ordre prendre la valeur croissant ou décroissant. مزيان. هنايا غادي نريتورني بواحد لا ليست ديال لي في اللي عندي، يعني ديال البي اون كور تريي على حساب ديك اوردر. الا كانت كرواسون راه غادي نريتورني ديك يعني ديك لا ليست ديال لي في تريي باغ اوردر كرواسون، يعني باغ بوبولاسيون باغ اوردر كرواسون. سينو راه غادي نريتورني باغ اوردر ديكرواسون. دونك باش نتريي واحد لا ليست، دونك خصني واحد دو كلاس. دونك عندي هنايا كرواسون ديكرواسون، دونك خصني نكريي واحد دو كلاس ديال كرواسون وديكرواسون، وغادي نامبليمونتي من لانترفاس اي كومباري. دونك غادي نجي هنايا غادي ندير اجوتي قبل ما ندخل ديك لا فونكسيون ديال اولا ديك لا ميثود ديال يعني ديال تريي. دونك غادي ندير واحد دو كلاس. دونك غادي ندير الكلاس الاولى دونك تريي باغ بوبولاسيون، دونك ندير بوبولاسيون كرواسون. دونك هادي غادي نامبليمونتي من لانترفاس اي كومباري. دونك اي كومباري، دونك غادي تكومباري ليا لي زوبجي دو تيب اش في. دونك هي لا ليست دي في. دونك هنايا تيسطريك هنايا بالاحمر. دونك يقدر تجي هنايا ودير افيشي لي كوريكسيون ايفونتييل. دونك تيافيشي لك دوك لي ميثود اللي خصك تغوديفينيهم في لا كلاس ديالك. دونك هنايا كنفضل ان كل واحد يخدمهم يعني مانيولمون باش يعقل عليهم. دونك لا ميثود اولا ديك لا ميثود هي هادي. دونك تيب دو روتور هو انت، دونك كتروتورني يا اما ناقص واحد اولا بواحد اولا بزيرو. دونك سميتها كومبير. دونك كتاخذ في البارامتر يعني دو بارامتر بجوجهم دو تيب اللي خديتي انت هنايا. دونك انا خديت في، دونك غادي ندير في ا وكاينه في بي. دونك هنايا عندك كرواسون، دونك يعني تصاعدي. دونك خصني نريتورني ريتورن ا بوان. خصني يعني باش غادي نتخيي علاش خصني نتبازا على البوبولاسيون. دونك البوبولاسيون ديال لا في ا بوان كومبير تو اش بي بوان بوبولاسيون. دونك تنقارن البوبولاسيون ديال لا في ا مع البوبولاسيون ديال لا في بي. دونك كنريتورني بهذا الشكل هذا باش يتخيا باغ اوردر كرواسون. دونك غادي نجي دابا غادي ندير تريي باغ اوردر دي كرواسون. دونك غادي ندير ميم يعني ميم كلاس، غادي نبدل فقط كرواسون بدي كرواسون. دونك لو نو راه تيرجع لك نتايا لو شوا ديالك. دونك دابا غادي ندير اي كومباري. دونك بطبيعه الحال في. دونك هنا غادي ندير ديريكتومون هادي. دونك افيشي دونك امبليمونتي لانترفاس. دونك هنايا غادي نريتورني باش. دونك هنا عطاونا في اكس في ايغريك. دونك غادي نريتورني ريتورن اكس بوان بوبولاسيون بوان كومبير تو ايغريك بوان بوبولاسيون. دونك الا كنتو كتلاحظوا دونك الا لاحظتوا هنايا كتلقاو ان هادشي بحال هادشي. دونك تتقول فين هو الاختلاف. دونك الا بغيت انا ندير ديك كرواسون دونك يكفي انني نزيد واحد الناقص هنايا. دونك كنريتورني بناقص ديك الفالور اللي كترجع هادي. دونك هادي هي لا كلاس ديال تريي باغ اوردر يعني دي كرواسون، وهادي تريي باغ اوردر كرواسون. دونك هنايا دابا غادي ندير لا ميثود ديالي. دونك تيب دو روتور كتريتورني بواحد لا ليست دي في تريي. دونك تيب دو روتور هو ليست في. مزيان. دونك نسميها مثلا كيف ما سموها تريي باغ بوبولاسيون.
دونك غتاخد واحد البارامتر دو تيب سترينغ اوردر. دونك دابا غادي نتيستي. دونك قبل ما نتيستي دونك خصني بعدا هاد لا ليست ندير واحد لا ليست، واحد لا كوبي ديال لا ليست. دونك نديرها في نزيد ديك لا ليست اللي عندي ديال لي في نحطها في ديك لا ليست اللي يلاه كريات. دونك غادي ندير واحد لا ليست ديال لي في هنايا، ليست في. دونك ليست في دونك نسميها مثلا كوبي اوف مثلا في افيك اس. دونك ايكال نيو ليست في. دونك نديرها بواحد لا ليست فيد. دونك من بعد غادي ناجوتي واحد يعني واحد لا كوليكسيون غادي ناجوتيها لديك الكوبي اوف في. دونك باش ناجوتي غادي نستعمل واحد لا ميثود سميتها اد رانج. دونك غادي ناجوتي ديك في اللي عندي انا في البي. دونك اللي هي هذيك اللي في لي زاتريبي اللي هي هذه. دونك اللي هي هذه. الو دونك دابا ملي درنا لا كوبي ديال هذيك لا ليست، دونك خصني دابا نتخيي هاد لا ليست هادي. دونك كوبي اوف في. دونك دابا غادي نتخيي على اوردر اف، يعني غادي عفوا غادي نتيستي على اوردر. دونك اف اوردر بوين تو لاور ايكال اش كرواسون. دونك اش خصني ندير؟ خصني ندير ديك كوبي اوف في بوين اش سورت. دونك دابا لا ميثود سورت ما غاديش تخدم لي الا ما درتيش هاد لي دو كلاس هادو. دونك دابا غادي ندير سورت باش نيو تريي باغ اوردر كرواسون. دونك غادي ندير الكونستركتور باغ ديفو else يعني اختار ديك كرواسون. دونك كوبي اوف في بوين سورت نيو. دونك الى اختار كرواسون راه كندير لا كلاس يعني كرواسون، سينو راه ندير لا كلاس ديك كرواسون. دونك دابا باش غادي نريتورني دونك ريتيرن اش كوبي اوف في. دونك ريتيرن كوبي اوف في. دابا غادي نمشي لاخر ميثود. دونك اخر ميثود دونك دابا قال لك اجوتي بوبولاسيون توتال. دونك اجوتي لا ميثود بوبولاسيون توتال غوتورنو لو نومبر دابيتون دو بيي. دونك يريتورني واحد النومبر دابيتون ديال واحد البيي. دونك البيي عندها لا ليست ديال لي في، وكل في عندها بوبولاسيون ديالها. دونك مثلا سيبوزون ماروك عندها مثلا مراكش ومثلا كازابلانكا واكادير. مثلا مراكش فيه 10، اكادير فيه 20، كازابلانكا فيها 30. دونك خصو يريتورني ب 10 زائد 20 زائد 30. دونك خصو يريتورني ب 60. يعني البوبولاسيون توتال ديالها هي مجموع ديال لي بوبولاسيون ديال لي في ديالها. دونك غادي نباركوري بعدا لا ليست ديال لي في. دونك بطبيعه الحال بوبليك. دونك باش كتريتورني تيب دو روتور انت. دونك بوبولاسيون توتال. دونك ما كتاخد والو في البارامتر. دونك غادي نديكلاري واحد الفاريابل نسميه مثلا بي توتال. دونك غادي نعطيه 0. دونك دابا غادي ندير فور اتش لكل في ان في افيك اس. دونك اش خصني ندير دونك بي توتال ايكال بي توتال بلس اش في داك الفي اللي تياخد يعني القيمه ديال لي في اللي كاينين في هاد لا ليست في. دونك بوين بوبولاسيون. دونك دابا غادي ندير ريتيرن بي توتال. دونك هنايا كنباركوري لا ليست ديال لي في. دونك وكنزيد على ديك بي توتال كنزيد ديك القيمه، يعني على القيمه القديمه كنزيد عليها البوبولاسيون ديال ديك لافي. دونك مثلا سيبوزون في المثال ديالنا اللي قلنا دونك مراكش عندها 10 وكازابلانكا عندها 30 واكادير عندها 20. دونك غادي باركوري هذيك لا ليست. دونك غادي يمشي غادي يدور 3 المرات. دونك بي توتال فيها 0. دونك مثلا سيبوزون في الاول في الانديس 0 كاينه مراكش. دونك 0 ايكال 0 بلس مراكش بوين بوبولاسيون اللي هي شحال؟ اللي هي 10. دونك 0 بلس 10 هي 10. دونك بوبولاسيون كتعطيها 10 وكتدور ثاني. كازابلانكا مثلا دونك 10 ايكال 10 بلس كازابلانكا بوين بوبولاسيون اللي هي 30. دونك 10 زائد 30 هي 40. مزيان. دونك تيدور ثاني لاكادير. دونك اكادير ايكال 40 ايكال دونك 40 ايكال 40 بلس اكادير بوين بوبولاسيون. دونك اكادير بوين بوبولاسيون هي 20. دونك 20 زائد 40 دونك هي 60. دونك وكنريتورنيو ديك بي توتال. دونك هذه هي لا ميثود يعني بوبولاسيون توتال اللي كتريتورني نومبر دابيتون دان بيي. دونك دابا لا بارتي ديال ايفيمونسيال ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله يقدر. دابا غادي نديرو نيت يعني نسالي هاد لا فيديو هادي غادي ندير الفيديو تاع بروغراماسيون ايفيمونسيال. سينو راه غادي نحط لكم هذا الفيديو ومن بعد غادي ندير الفيديو تاع الايفيمونسيال ان شاء الله. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا. تهلاو تنتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.